السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده. اليوم غنجيب معكم واحد الجوله قصيره في ياتو. كما كتعرفوا ياتو عندهم اواني منزليه، عندهم ديكورات، عندهم يعني افريشه، عندهم بزاف الامور اللي كتخص المنزل ديالنا. كما كتشوفوا حنا في ياتو ديال دمارس، شارع دمارس. نمشيو ندخلوا نبداو الجوله ديالنا على بركه الله. هانتوما كما كتشوفوا كاينين هاد لي كوسان فوق الدخله، وهاد لي ديكور ديال الدجاج. هانتوما كما كتشوفوا هو الثمن ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا كاينين هاد لي بوتاي كوكياج زوينين، يجيو ديكور غزالين، الثمن ديالهم 40 درهم. كما كتشوفوا كاينين هاد لي بوجي افيك فوكل ابي، تا هما راقيين 87 درهم. كاينين هاد لي بوجي هادو هاد لي بوجي كنشعلوهم من التحت، كيشعلو كيبقاو شاعلين. شفتو هاد لي بوجي بثلاثه كيشعلو زوينين، لاد لي بوجي لاد. هما في شكل اخر موين ديالهم كيبقاو 40 درهم. كاينين هاد لي بوجي لاد بلاستيك تا هما غزالين بحال النويويره اللي فيهم، تا هما ب60 درهم. كاينين هاد لي فيغ اللي في لي بو تا هما زوينين. هادو كلهم كيعطيونا واحد المنظر، ولا بغينا نديرو شي جليسه ولا شي ديني ولا شي حاجه. كاينه هاد البواتي تا هي كوكياج، تا هي زوينه. هانتوما كما كتشوفوا راه كنقبط لكم الثمن. كاينين هاد لي ساشي تا هما هادو ملتي كولور، تا هما عيشتوهم، تا هي كوكياج. كاين هادو اللي بحال لي بول، تا هما كيتحط ديكور في لي فاز، كيجيو بحال هاد الشكل هذا. كاينين هاد لي سونتور كيعطيو الريحه في الدار، تا هما زوينين، الثمن ديالهم مناسب. شفتيهم كاينين بهذا الشكل هذا. هانتوما الا كتلاحظوا ما كنذكرش الاثمنه، ولكن الاثمنه راه كتبان. كاين هذا الشكل هذا عاوتاني، تا هما زوينين. ها هو الشكل الاخر. كاينين هاد لي بواطي ديال لي بوغي، بوغي تا هما كيداروا في لي فاز، كيعطيو ريحه زوينه وطاقينه. حمام لي شومبر وكلشي ها هما عاوتاني هنايا. يعني كاينه اثمنه مناسبه، وممكن لينا نديرو ديكورات متنوعه، زعما مبقاوش بهادشي. بحال هاد الكوفر هذا زوين تا هو، شوفوا فيه الديكور، فيه المد زوين، فيه المبخره، فيه الديفيزور، يعني كلشي فيه الشميعه، كلشي فيه زوين. هانتوما في شكل اخر. شوفوا هادو تا هما تا هما غزالين. هاد لي بوجي اون فيغ واخا مغطيين، ولكن هما راه دي بوجي. شوفوها معايا هاد لي بورط بوجي تا هما كنحطو فيهم الشمع، شحال زوينين، غير ب 40 درهم. وعندنا عاوتاني هادو تا هما كيجيو كنديروهم شي فازو شي حاجه كنزينو بينا الا كان ترونسبارون، كيجيو زوينين. وما هضرتش لكم على هاد لي بوجي
هادو تا هما صغيورين كنقدروا نحطوهم في العرض، نحطوهم فوق الطبله، تا هما كيجيو زوينين. هما كاينين اون جون، كاينين في الموف. هذا تا هو زوين، هاد لي فلور ارتيفيسيال بالباني ديالهم كيجيو زوينين. هنا كاينين لي لون لي فاز. شوفوا الفاز هذا زوين بلو دوغي كيجي زوين، 49 درهم. كاينين هاد لي لون، هادو كيما قلت لكم قبيله لي ساشي ديال لي بو، كيعطيو واحد الرونق لهداك لو بو ديالنا، كيجيو زوينين. كاين هاد ديفيزور تا هو زوين، ها هما الثمن ديالهم 40 درهم، زوينين كيعطيو الريحه في الدار ولا الحمام. هاد لي تخو بوجي تا هما زوينين. المهم هادو كلهم دي ديفيزور كما كتشوفوا. هاهما عاوتاني هادوك لي ساشي. شوف هاد لا كولور شحال زوينه كتحمق. هنا عاوتاني لي فاز كما كتشوفوا، لي فاز زوينين كيجيو فيهم لي فلور. هنا كاينين عاوتاني لي كادر ديال لي فوتو تا هما ترو شيك. تا لي بري الصراحه زوينين. شوفوا هذا الكادر هذا زوين، كيبقى غير ب 20 درهم. هذا اللي كبر من المويان كيبقى ب 30، وهذا 35 درهم. كاينين هاد لي كوسان تا هما زوينين، كاين لي على شكل كوسان، كاينين لي كالدو. هاد لي كاج تا هما كيجيو زوينين، الا درنا فيهم شي شميعه ولا كيجيو واعرين. نبداو هنايا في لي باني. هاد الصغيره، هاد المويان، هادي مويان، هادي كبيره كاينه بالدونطيل يعني بالتوب ديالها مجويه، كتبان غزاله كما كتشوفوا. ودرنا معاها قالت لي غنجي لها البارح جبنا لها الكوبيط ديال الخبز زوينه. كاينه هادي تا هي مدوره تا هي زوينه. هاد الشكل هذا تا هو طويل، الباكيت ولا. شوفوا هاد الزينفات تا هما كيحمقوا، هما راه لي بول كبار زعما ماشي. كاينين هاد السيت 20 سيرفييت تا هما لي بابي مشيكين. الا كان عندكم شي حد يعني هكايا وما بغيتوش تحطوا السرابت ولا شي حاجه كتحطوهم هما مشيكين كيتستعملوا. كاين 15 درهم يعني زوينين. كاينين هاد لي بوف تا هما شوفوا كي دايرين، يعني راه كبير هاد البوف 549. بغينا نزينوهم في شي بيت ديالنا ولا هذا كنحطوهم دو كوتي كيجيو زوينين. كاين هاد الصالون هذا ديال لاجا دو نورو، نتوما كيما كتشوفوا لا كولور زوينه. لي كوسان و لي كالدو تا هما دارهم زوينين. البلو كيجي مع الجون بزاف افيك اون طابل. هاهي الكوف ديالو كبيره شويه. ثمنها نتوما كما كتشوفوا. سيت ان صالون سولار. شوفوا هاد لي طابي شحال زوينين. سيتي نوفي كوليكسيون فلامون روز، نوفي كوليكسيون زوينين. اجيو شوفوهم دغيا قبل ما يتقاداو.
وكاين هاد لي سيت اكسسوار اللي كيمشيو معاهم. هادو ديال لي سيرفيات لي بروصادون. هاد الفيطات عاوتاني اون بلون. هادو راه هما وريتكم لا كولور ديالهم، ها هي هذا البلون ديالهم. راه كيديروا ما فيهمش لو بري، كيديروا 90 درهم. ها هما شو هاد لي تروس تا هما زوينين، كيبقى ب 60 درهم 60 درهم بهادشي ديالو. فيه الحجيره، فيه البغوصه، فيه شبكه الصابون، فيه المشطه، فيه كلشي. هما عاوتاني هاد لا كولور سومو كيجيو زوينين. هادو الشيتا راه كتكون في الحمام راه معروفه. وهاد لي طابي دو بان تا هما زوينين، راه اون بياس كبيره. هادو لي غيدو ديال الحمام. لي غيدو شحال كيديروا؟ كيديروا 60 درهم. هاد لي غيدو 69. لي زاباطون هانتوما عندهم في لي كولور، وريتها لكم دابا في الفيديو هنا. وبيج هذا الكري دي زاكسيسوار دابا فيطاج لي طابي. هادوك هاد لي طابي نتوما كتشوفوا. الصغير ديالو فيه غير جوج ديال. دابا غنبداو لو كوتي الشيق ديال العيالات كويزين. انا كاينين هاد الكيسان ديال العصير، شفتوهم ديال البلاستيك، الثمن ديالهم. كاينين هاد لي بوتاي، كاينين هاد لي بواط. هادي راه فيها يعني فيها سيرفيس ب لي غوبلي. المهم كتبقى هادي بواط بيكنيك. كاينين لي تيرموس ممكن كتشوفوا الثمن ديالهم حتى هو مناسب. هاد لي ماك سيراميك حتى هما زوينين، شوفوا كيفاش دايرين مشيكين. هما كاين اشكيلات، كاينين هاد لي كافيتير افيك 6 طاس 160 درهم. كاينين هاد لا بواط دو كومبارتيمون اون بلاستيك. كاين هاد لا طاس ابوار ديال الفواتور، هادي ديال الطوموبيل. هادو كيبقاو 6 ديال الكيسان ديال الماء، شفتو شحال زوينين، كيبقاو ب 90 درهم. كاين هاد لابوطي هنا. كاينين هاد لي مول طاغط ديال الزاج، الثمن ديالهم 69. كاين هاد لي بلان فيغ نقدروا نديرو فيهم دجاج كغاتان، يعني اللي كنديرو فيهم. كاين اوفال، هادو كيديرو 60 درهم. هادو لي اوفال ب 70 درهم. هما كاينين الصغيرين ديالهم، كاينين كاع هاد لي دو. لا هادو راه 6 باردون، هادو راه 6 بول فيغ. كاين هاد الكبير هذا راه كيدير 119 درهم.
كاينين هادو عاوتاني ديال الحديد زوينين. كاينين هادو ديال باب كيك ولا يعني كنقدروا نديرو فيهم بزاف د الحاجات. كاينين هاد المقيلات هما يا سلام كبارين ديال الفايله، كاينين صغارين. هانتوما كما كتشوفوا هاد لي بواط ديال الزاج تا هما زوينين. كاين هاد الكليسات اللي كندير عصير قليل ولا شي حاجه كيبقاو بكامل ديالهم. هانتوما لي بواط كاين ديال 40 درهم، كاينين هاد 30 درهم. كاينين هاد لي بواط شاد لي فيغ هادو لي 6 فيغ تا هما كيبقاو 59 ديال الماء. كاينين هاد لي بول ديال الزاج ترونسبارون، هاد لي بول اون فيغ كلير تا هما زوينين. هادو تا هما 6 ديال لي فيغ ديال الماء هادو صغير. شوف هادو لي طوال عاوتاني زوينين. هانتوما كما كتشوفوا هنا راه كاينين شكيلات يعني كتعرفين فاش تختاروا. راه كلشي كنوريكم الثمن ديالو. كاين هاد لي بوكال زوينين، هاد لي طاس تا هما ترونسبارون زوينين، راه فيهم 6 ديال لي طاس. كاين هاد البلا بان لي بول ديالو، لي بول كيبقاو ب 12 درهم يعني صالادي هادو. موريتكمش هنايا هاد المول ديال الكيك زوين بزاف، خديت منو نيت هنايا. كيجيب الكيك بواحد الشكل زوين. هاد لي بلاطو شحال زوينين، 30 درهم. كاين هاد لي بول، كاين هاد لي سات تا هما زوينين كيمشيو بجوج بجوج. وهاد القريعات شوفوا شحال مشيكين ديال العطريه ديال يعني لي تقدروا ديروا فيهم لي زيبيس، ديروا فيهم هكا لي مخللات. شوفوا هاد القرعات تا هما كنديروا فيهم تا هما لي باط، نديروا فيهم الزيتون، نديروا فيهم هما لي فيغ كبار. ثاني عندنا هاد المقلة ديال القليان بالشبكة ديالنا، ماشي مقلة باردون. انا غنقول لكم شنو هي، مكتبانش ليا مزيان. هاد لي كويير لي فورشيت مع الصغار الكبار يعني كلشي موجود الحمد لله. هاد لي زاكسيسوار كاينين. الطابلة هادي زوينة، كتجي فيها 3 طبيلات والثمن ها هو. شوفو هاد الفوتوي صالون تا هو كيبقى فيه. كاينين هاد جوج ديال لي براون بيج، الثمن كما كتشوفوا. دوك لي طابلو تا هما زوينين.
نزوم لكم على الثمن. هنايا كاين لي زاسيات زوينين، نزوم لكم على الثمن. كاينين لي بول، كاينين طبيصلات. هاد لي بلاطو تا هما كيجيو شيك. هاد الطابلو تا هو. شوفو هاد لي فاز، نتوما لي طابلو عندكم فاش تختارو. نبداو بهاد لا شومبر. شوف هاد لي طابلو هادو زوينين. معايا الكوفير. هاد لي كاج هادو ديجا وريتهم لكم من تحت. عاوتاني هاد لي كالدو لي كوسان كما كتشوفو. هنا كاينين لي لامب. شوفو هادو ديال الديكور ديال لي فوطو حتى هما كيجيو زوينين. هاد عاوتاني تا هما زوينين. شوفو هما اللي كانوا فوق الكوافير كيجيو زوينين، كنجمعو فيهم داكشي ديالنا وكاين حتى الديكور ديالهم شيك وزوين. شوفو هاد لي بلاطو تا هما كيحمقو. كاينش الثمن ديالهم. اي حاجه اللي ما كاينش الثمن ديالها راه ماشي مشكل. المهم كتعرفوا شنو جايبين، شنو هو الجديد، شنو كاين بعدا. شوف هادو بور لي كادو زوينين، ندير لي فيك نديرهم في لي شومبر.
لي بوط شوف شحال زوينين. ديكورات زوينه وراقيه. شتو هاد لي فاز شحال كيجيو زوينين. كريسيات ديال الوليدات الصغار البنيتات. هاد لي بواط لو بيرو. هنا بونسيات هي كتحمق. شوفوا هادي باني تاهما زوينين. كاينين حلاقات. كاينين ميم لي كادو زعما نقدروا ناخذوا شي كادو زوين شي واحد غادي عندو ولا شي مناسبه. بيورات ديال البنيتات الوليدات الثمن ديالهم. هادو لي زاكسيسوار ديال الحمام، فيطات، العلاقات. هنا كاينين هاد ليمون هما زوينين. كاينين هادي الطحان هاد لاشواغ ديال زوين. هاد لاشواغ متعدد الاستعمالات. كاينين لي زاسيات. كاينين تشكيلات. هذا غارق شويه. كاين هادو دي بلاطون بلاستيك. كاين هاد لي بول شوفوا شحال زوينين. هذاك لي سيرفيات. كاينين هاد الطبيصلات هادو انا خديت منهم زوينين. كاينه هاد لا كولور. كاينه هادي يجي فيهم مسمان كيجي فيهم بغرير هكا. بلا زوين كيجي واعر صراحه. المقيلات كما كتشوفوا. كما كنشوف نوريكم الازمنه. هاد القريطات زوينين. هاد الكيسان تا همايا طبيصلات. تزليفات لي بول تا هما زوينين. هاد لي زاسيات تا هما واعرين. شوف هاد لي بول تا هما طرو شيك.
فيهم هاد الديزاين زوين، هاد الكويمينات حتى هما زوينين الصراحه. المجموعه هذه تاهي زوينه، فيها المعلقه، فيها الصفايه، فيها المغرفه. شوف معايا لا سالامونجي زوينه، 4 ديال الكراسه هانتوما زوينه، ولا كولور ديالها كتحمق. الثمن ديال الفاز شوف هاد الفراقات حتى هما زوينين. كل حاجه مكتوب على الثمن ديالها. البرارد هادو بلديين زوينين، انا صراحه كيبانو لي بلديين وروميين. شوف هادي كتحمق. هادي تا هما كنبانوش ليكم شو السوق الا ولا هانتوما. نجي نشوفو هاد البلاكا شكيجي. هاد المنتوجات كاملين هادشي اللي وريتكم اللي كتشوفو دابا كله صورته معاكم. المهم البنات كانت هذه الجولة ديال مكياجو، كنتمنى تعجبكم وتزوروها، وداكشي اللي عندهم حاليا نقولوا شاركتو معاكم.